بشرتنا. والله زحمه، هسه احنا راح نروح يم الولد. صدق زحمه وفشله من عندهم والله. بس شو يسوي، هم عزمونا، يلا دق الباب. دق الباب. ذول اكيد الولد اجوا. منو؟ انا. تعال يا حبيبي. البركه. حياتي بكم البركه عمري. يلا عيني، تفضل تفضل. والله جاي ازعلكم. يا روحي انت، تفضل. بعد روحي، شلونك؟ جودي. ابوي، شلونك؟ طب طب البيت بيتكم، طبوا. يا الله، اللهم صل على محمد وال محمد. يا اهلا وسهلا، والله تستحون. انا خادم، وش تحتاجون قولوا لي، تمام؟ انا خادم يا قلبي. والله يا حبيبي علاوي زحمناك، احنا ان شاء الله بيت العامر ونطبكم بالافراح بجاه الحسين. وعلى ما تقصروا. يا حبيبي. كل وقت. حبيبي. معكم كلش هواي. راح نرفع الزحمه. الزحمه. اليوم ظاهر وسيف تاخروا.